الچناين الاخوة من يتزوجون يقعدون ببيت العائله. زين، فهاي قصة للاغاني القديمة قبل. هسه يعرفوها، ممكن يعرفوها بس ما يعرفون قصتها. اثنين چناين، وحده تجيب ولد والثانية تجيب بس بنات. زين، فهاي ام الولد قاعدة منتجيه، يعني على اساس هي تجيب ولد، وقبل الولد من يجي غير شكل، فتغني للولد: ليل ودندش له وبوسط الحوش وافرش له، هيلة على النسوان يجيبن ولد مثله. ام البنية هاي تشوفها دا تتمادى يوميا تضوجها، فشالت بتها فقالت لها: قبة والطرمة عالية، لا تفرحين ام الولد تاخذه وتخليك خالية. يعني شنو معناها؟ يعني راح تاخذ الولد وانتي تبقين، لانه قبل ابن العم يتزوج بنت العم. فهاي الچناين او السلايف او نسوان الحمى قبل كانوا، هاي قصة قبة والطرمة عالية، لا تفرحين ام الولد تاخذه وتخليك خالية. شكرا زهرة زنقنة، بأحد الأغاني اللي كانوا يغنوها للأطفال قبل.